بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الإمام المجدد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في رسالته الأصول الثلاثة: فإن قيل لك بما عرفت ربك فقل بآياته ومخلوقاته، ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، ومن مخلوقاته السماوات السبع والأرضون السبع ومن فيهن وما بينهما، والدليل قوله تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. وقوله تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. والرب هو المعبود، والدليل قوله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. قال ابن كثير رحمه الله: الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. هنا المؤلف رحمه الله أردف بسؤال مهم عظيم بعد السؤال السابق وهو: من ربك؟ أردف بسؤال مرتبط بما قبله، فلا يمكن أن تجيب على الأول حتى يكون الجواب عن الثاني حاضرا في ذهنك. فمعرفة الرب جل في علاه لها طرق توصل إليها، وهي ما أوضحه في الجواب على السؤال الثاني: فإذا قيل لك بما عرفت ربك فقل بآياته ومخلوقاته. والآيات جمع آية، وهي العلامة على الشيء التي تدل عليه وتوضحه وتبينه. وهنا نقف عند هذه المسألة العظيمة التي جلاها القرآن أعظم تجلية في آيات كثيرة من الكتاب العزيز. وقبل أن نشير إلى بعض هذه الآيات نقول إن آيات الله الدالة على ربوبيته ووحدانيته نوعان: آيات شرعية متلوة في القرآن، وآيات كونية تشير إليها الآيات القرآنية. وهذا يأتي في القرآن كثيرا، فقد قال الله عز وجل في سورة النور: ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين من قبلكم وموعظة للمتقين. وذلك عقب ما ذكر الله جل وعلا من أحكام شرعية سبقت هذه الآية، من أحكام بعض الحدود كحد الزنا والقذف واللعان، وذكر بعض الآداب الشرعية كأدب الاستئذان وغير ذلك. ثم جاءت آية أخرى ذكر فيها آيات مبينات في نفس السورة، سورة النور، وذلك في قوله تعالى: لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وهذه الآية جاءت عقب ذكر الآيات الكونية التي أشار الله إليها في هذه السورة من إسجاء السحاب وإنزال المطر وتقليب الليل والنهار وخلق الدواب على هيئات متعددة.
فقال جل وعلا: والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. وقد استهل الله هذه السورة الكريمة سورة النور بقوله جل وعلا: سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. فالآيات البينات التي في مستهل هذه السورة تشمل الآيات الشرعية والآيات الكونية. ثم إن هذه الآيات القرآنية هي آيات باعتبار مجملها، وهو القرآن العظيم بين دفتي المصحف، وآيات متفرقة باعتبار تفصيلها وما سبق ذكره من آيات وما قد سيأتي وما استدل به المؤلف رحمه الله من الآيات. فالقرآن العظيم هو أعظم آية دالة على الرب العظيم سبحانه ومرشدة إلى توحيده جل في علاه، هو هذا القرآن، وهو آية الرسول صلى الله عليه وسلم الذي أيده الله بها، آية خالدة، فهي آية أيد الله بها رسوله صلى الله عليه وسلم، فهو آية القرآن آية أيد الله بها رسوله صلى الله عليه وسلم لا تشبهها الآيات التي أيد الله بها الرسل السابقين، حيث أن الآيات التي أيد الله بها الرسل السابقين كموسى وعيسى ومن قبلهم انتهت بموتهم. أما هذا القرآن المعجز فهو باق محفوظ بحفظ الله تعالى له، كما أخبر سبحانه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. والدليل أن القرآن آية الرسول صلى الله عليه وسلم ما جاء في الكتاب وفي السنة. ففي القرآن قوله تعالى: وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. ثم قال بعدها جل وعلا: أولم يكفهم أن أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم، يعني يكفيهم آية عظيمة. أولم يكفهم أن أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. وقد قال الله عز وجل في شأن هذا القرآن العظيم: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. سبق معنا في التفسير أن لو هنا قد حذف جوابها، وحذف الجواب هنا جواب لو، وحذف جواب لو له دلالة عظيمة وبلاغة أكيدة، وهي أنه كان الأمر معروف. لو كان هناك قرآن أنزله الله فيما سبق سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى لكان هذا القرآن. فهو من العظمة بهذا المكان العظيم وبهذا المنزلة العظيمة عند الله عز وجل. ومن السنة على أن القرآن آية رسول الله صلى الله عليه وسلم ما جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من الأنبياء نبي إلا أعطي ما مثله آمن عليه البشر، وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحاه الله إلي، فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة. لذا ضاق ذرعا بهذا القرآن العظيم المعجز المشركون الأوائل، فتواصوا فيما بينهم على تكذيبه واللغو فيه وتلفيق الشبه حوله، وقالوا: أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. فتواصوا بهذا، يوصي بعضهم بعضا. وقال الذين كفروا: لا تسمعوا لهذا القرآن، وقد كانوا يستمعون إليه، يعجبهم، يأخذ بألبابهم وبعقولهم، تأخذ بعقولهم فصاحته، فتواصوا على فيما بينهم ألا يسمعوا لهذا القرآن. وقال الذين كفروا: لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون، يعني تغلبون محمدا صلى الله عليه وسلم. هذا ديدا المعاندين المستكبرين، كما ضاق فرعون ذرعا بآية موسى العظمى الحية التي جاء بها مؤيدا من الله. فادعى فرعون أن موسى ساحر، وجمع له السحرة ليبطل هذا السحر كما يزعم. فغلبه الله وسجد السحرة كلهم وآمن السحرة كلهم لله عز وجل، لأنهم علموا أن هذا ليس بسحر. فما أجدى فرعون ما جمعه شيئا، كما لم يجدي كفار قريش تكذيبهم شيئا. ونصر الله رسوله صلى الله عليه وسلم، وبقي هذا القرآن خالدا يتلى إلى يومنا هذا إلى قيام الساعة غضا كما نزل إلى أن يرفعه الله عز وجل، ولا أحد يستطيع أن يزيد فيه حرفا ولا ينقص منه حرفا. سبحان الله. هذه آية من آيات الله: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهذه آية القرآن آية مجملة تشمل كل آيات القرآن مما بين دفتي المصحف كله، فهي آية معجزة دالة على الرب العظيم القادر الحكيم سبحانه وبحمده، تبارك الله رب العالمين. ونعود إلى قول المؤلف رحمه الله: فإن قيل لك بما عرفت ربك فقل بآياته ومخلوقاته، ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. فقوله بآياته ومخلوقاته، إن كان المقصود بالآيات الآيات المتلوة الدالة على الآيات الشرعية الكونية، فعطف المخلوقات عليها من باب عطف الخاص على العام على سبيل التنويه، كما سبق معنا في شأن عطف الروح على الملائكة والملائكة على الروح، والروح المقصود به جبريل، وأن هذا العطف إما عطف عام مع خاص أو خاص على العام، والمقصود به التنويه. أما إن كان المقصود بالآيات الشرعية دون الكونية فهو عطف مغاير. والظاهر أن المؤلف رحمه الله يقصد بالآيات في قوله آياته الآيات الكونية، دل على ذلك قوله: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. وعلى كل حال فكلا المعنيين مراد ومقصود. ثم قال: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. الليل والنهار من آياته، من آيات الله العظيمة الدالة على تفرده سبحانه بالربوبية والألوهية، التي يبصرها كل إنسان ويعيشها ويتأثر بها كل حيوان. هذا الليل والنهار سبحانه.
الليل والنهار المتعاقبان في جريان متسق عجيب، فلا يسبق أحدهما الآخر، كما قال جل وعلا: ولا الليل سابق النهار. وهما المطيتان اللتان يركبهما الإنسان من حين يولد، يمضيان به إلى أجله، وجعل لكل منهما حكمة بالغة وفائدة تامة ونعمة ورحمة سابغة. فلو جعل الله الزمان كله نهارا أو ليلا لتعطلت مصالح الناس ولا أصابهم الضر. أولم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال جل وعلا: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الحمد لله على نعمه السابغة وفضله وإحسانه، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. هذه نعم عظيمة الله عز وجل يمن بها على عباده، وآيات من آياته العظيمة نبصرها ونراها. ومن آياته قال رحمه الله: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. كذلك الشمس والقمر آيتان عظيمتان مشاهدتان دالتان على تفرد الله بالربوبية والألوهية، وقد أشار الله إليهما كثيرا، كما في هذه الآية التي استدل بها المؤلف رحمه الله: والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. وكقوله تعالى: فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم سبحانه. وكقوله تعالى: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وقوله تعالى: وسخر لكم الشمس والقمر دائبين في جريانهما الدقيق بديع. كما قال تعالى: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. سبحان الله على هذه الآيات العظيمة التي نراها وندركها ونتأملها، لكن كثرة الإحساس تقلل إيش؟ كثرة الإمساس تقلل الإحساس، فينبغي أن نتدبر ونتأمل. والله عز وجل يقول في آياته هذه التي قرأناها: الله عز وجل يذكرنا بتدبر هذه الأمور العظيمة وهذه الآيات الكبرى التي نراها نبصرها. ثم قال رحمه الله: ومن مخلوقاته السماوات السبع والأراضون السبع ومن فيهن وما بينهما.
والدليل قوله تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. وقوله تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. فهذه أيضا السماوات 7 والأرضون 7 من الآيات العظيمة، وقد أشار الله إليها في آيات كثيرة، كما في قوله تعالى: الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما سبحانه. وكقوله تعالى: قل من رب السماوات 7 ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون. وقوله تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. السماوات 7 والأرضون 7، الله عز وجل خلق سماوات طباقا وخلق من الأرض مثلهن 7. وكذلك من آياته ما خلق الله في الأرض والسماء من مخلوقات كثيرة لا يحصيها إلا الله عز وجل. فخلق الملائكة في السماء، أطت السماء وحق لها أن تئط ما فيها موضع 4 أصابع إلا وملك واضع جبهته لله ساجد معظم لله عز وجل. والبيت المعمور الذي في السماء 7 يدخل 70,000 ملك كل يوم لا يعودون إليه. فعدد الملائكة خلق كثير لا يحصيهم إلا الله عز وجل. وكذلك في الأرض بث فيها دواب كثيرة وأحياء كثيرة، كما قال جل وعلا: ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير سبحانه. حتى لقد قيل أن في الأرض من العوالم 1000 عالم مختلف، 600 في البحر و400 في البر، والله أعلم. خلق الله كثير سبحانه. فقال المؤلف رحمه الله: والدليل قوله تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. السجود والتعظيم إنما هو لله وحده سبحانه، فهذه كلها مخلوقات مسخرة بأمر الله، فليس لها سجود ولا تعظيم، بل التعظيم والعبادة لله سبحانه. وقوله تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. فخلق الله السماوات والأرض في 6 أيام، هكذا اقتضت حكمته سبحانه، وهو الحكيم في خلقه وتقديره، والله قادر على خلقها في لحظة، لكن لله في ذلك الحكمة البالغة. خلق السماوات والأرض في 6 إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. ذكر الله عز وجل استواءه على العرش في آيات، في 7 مواضع من كتابه، في 7 سور، في سورة الأعراف ويونس والرعد وطه والفرقان والسجدة ألف لام ميم السجدة والحديد. وهذا المعنى الذي ذكره الله عز وجل من استوائه قال عنه الإمام مالك رحمه الله: الاستواء معلوم، يعني معلوم من اللغة، معروف دلالته في اللغة، والكيف مجهول،
لا نعرف كنها ولا كيف يكون، والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. هكذا أجاب رحمه الله للرجل الذي سأله هذا السؤال الذي استعظمه واستثقله وأصابته الرحضاء، العرق غشاه العرق من شدة ما وجد من هذا السؤال الجريء. كيف يسأل عن الكيفية؟ الصحابة الكرام رضي الله عنهم كلهم قرأوا هذه الآيات وفقهوا هذه الآيات ولم يسألوا عن الكيفية، بل آمنوا بها وعظموا ربهم عز وجل كما أمرهم الله عز وجل، وكما أخبر الله عز وجل عن نفسه: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير سبحانه. فلذلك لما سأل هذا الرجل الإمام مالك رحمه الله استعظم السؤال وعلته الرحضاء تعظيما لله عز وجل، ثم رفع رأسه وأجاب بهذا الجواب البديع، فقال: الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. ثم قال: لا أراك إلا مبتدعا، يعني تريد البدعة بسؤالك هذا. ثم أمر به فأخرج. والرب هو المعبود، قال المؤلف رحمه الله: والرب هو المعبود، أي الذي هذه صفاته سبحانه، هو المستحق للعبادة، كيف يعبد معه غيره؟ والدليل قوله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. هكذا يأمرنا ربنا جل وعلا، يأمر الناس كلهم أن يعبدوا ربهم سبحانه. اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. قال ابن كثير الإمام الحافظ رحمه الله: الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة سبحانه. ولعلنا هنا نقف مع كلام نفيس نافع في هذا الباب للعلامة الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله في تفسيره عند تفسير قول الله تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. فقال رحمه الله تعالى في تفسيره: أخبر تعالى أن في هذه المخلوقات العظيمة آيات، أي أدلة على وحدانية الباري وإلهيته وعظيم سلطانه ورحمته وسائر صفاته، ولكنها لقوم يعقلون، أي لمن لهم عقول يعملونها فيما خلقت له، فعلى حسب ما من الله على عبده من العقل ينتفع بالآيات ويعرفها بعقله وفكره وتدبره. ففي خلق السماوات في ارتفاعها واتساعها وإحكامها وإتقانها وما جعل الله فيها من الشمس والقمر والنجوم وتنظيمها لمصالح العباد، وفي خلق الأرض مهادا للخلق يمكنهم القرار عليها والانتفاع بما عليها والاعتبار، ما يدل ذلك على انفراد الله تعالى بالخلق والتدبير وبيان قدرته العظيمة التي بها خلقها وحكمته التي بها أتقنها وأحسنها ونظمها وعلمه ورحمته التي بها أودع ما أودع من منافع الخلق ومصالحهم وضروراتهم وحاجاتهم. وفي ذلك أبلغ دليل على كماله واستحقاقه أن يفرد بالعبادة سبحانه لانفراده بالخلق والتدبير والقيام بشؤون عباده. وفي اختلاف الليل والنهار وهو تعاقبهما على الدوام إذا ذهب أحدهما خلفه الآخر، وفي اختلافهما في الحر والبرد والتوسط
وفي الطول والقصر والتوسط، وما ينشأ عن ذلك من الفصول التي بها انتظام مصالح بني آدم وحيواناتهم وجميع ما على وجه الأرض من أشجار ونوابت، كل ذلك بانتظام وتدبير وتسخير تنبهر له العقول وتعجز عن إدراكه من الرجال الفحول، ما يدل ذلك على قدرة مصرفها وعلمه وحكمته ورحمته الواسعة ولطفه الشامل وتصريفه وتدبيره الذي تفرد به، وعظمة ملكه وسلطانه، مما يوجب أن يؤله ويعبد ويفرد بالمحبة والتعظيم والخوف والرجاء وبذل الجهد في محابه ومراضيه سبحانه. وفي الفلك التي تجري في البحر، وهي السفن والمراكب ونحوها، مما ألهم الله عباده صنعتها وخلق لهم من الآلات الداخلية والخارجية ما أقدرهم عليها، ثم سخر لها هذا البحر العظيم والرياح التي تحملها بما فيها من الركاب والأموال والبضائع التي هي من منافع الناس وبما تقوم مصالحهم وتنتظم معايشهم. فمن الذي ألهمهم صنعتها وأقدرهم عليها وخلق لهم من الآلات ما به يعملونها؟ أم من الذي سخر لها البحر تجري فيه بإذنه وتسخيره والرياح؟ أم من الذي خلق للمراكب البرية والبحرية النار والمعادن المعينة على حملها وحمل ما فيها من الأموال؟ فهل هذه الأمور حصلت اتفاقا أم استقل بعملها هذا المخلوق الضعيف العاجز الذي خرج من بطن أمه لا علم له ولا قدرة، ثم خلق له ربه القدرة وعلمه ما يشاء تعليمه؟ أم المسخر لذلك رب واحد حكيم عليم لا يعجزه شيء ولا يمتنع عليه شيء، بل الأشياء قد دانت لربوبيته واستكانت لعظمته وخضعت لجبروته سبحانه. وغاية العبد الضعيف أن جعله الله جزءا من أجزاء الأسباب التي بها وجدت هذه الأمور العظام، فهذا يدل على رحمة الله وعنايته بخلقه، وذلك يوجب أن تكون المحبة كلها له، والخوف والرجاء وجميع الطاعة والذل والتعظيم. وما أنزل الله من السماء من ماء، وهو المطر النازل من السحاب، فأحيا به الأرض بعد موتها، فأظهرت من أنواع الأقوات وأصناف النبات ما هو من ضرورات الخلائق التي لا يعيشون بدونها. أليس ذلك دليلا على قدرة من أنزله وأخرج به ما أخرج، ورحمته ولطفه بعباده، وقيامه بمصالحهم، وشدة افتقارهم وضرورتهم إليه من كل وجه؟ أما يوجب ذلك أن يكون هو معبودهم وإلههم؟ أليس ذلك دليلا على إحياء الموتى ومجازاتهم بأعمالهم؟ وبث فيها أي في الأرض من كل دابة، نشر في أقطار الأرض من الدواب المتنوعة ما هو دليل على قدرته وعظمته ووحدانيته وسلطانه العظيم، وسخرها للناس ينتفعون بها بجميع وجوه الانتفاع، فمنها ما يأكلون من لحمه ويشربون من دره، ومنها ما يركبون، ومنها ما هو ساع في مصالحهم وحراستهم، ومنها ما يعتبر به، ومنها أنه بث فيها من كل دابة، فإنه سبحانه القائم بأرزاقهم المتكفل بأقواتهم فما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. وفي تصريف الرياح باردة وحارة وجنوبا وشمالا وشرقا ودبورا وبين ذلك، وتارة تثير السحاب، وتارة تؤلف بينه، وتارة تلقحه، وتارة تدره، وتارة تمزقه وتزيل ضرره، وتارة تكون رحمة، وتارة ترسل بالعذاب. فمن الذي صرفها هذا التصريف وأودع فيها من منافع العباد ما لا يستغنون عنه، وسخرها ليعيش فيها جميع الحيوانات، وتصلح الأبدان والأشجار والحبوب، وتصلح الأبدان والأشجار والحبوب والنوابت، إلا العزيز الحكيم.
الرحيم اللطيف بعباده، المستحق لكل ذل وخضوع ومحبة وإنابة وعبادة، وفي تسخير السحاب بين السماء والأرض على خفته ولطافته، يحمل الماء الكثير فيسوقه الله إلى حيث شاء، فيحيي به البلاد والعباد، ويروي التلول والوهاد، وينزله على الخلق وقت حاجتهم إليه، فإذا كان يضرهم كثرته أمسكه عنهم، فينزله رحمة ولطفا، ويصرفه عناية وعطفا. فما أعظم سلطانه وأغزر إحسانه وألطف امتنانه. أليس من القبيح بالعباد أن يتمتعوا برزقه ويعيشوا ببره وهم يستعينون بذلك على مساخطه ومعاصيه؟ أليس من القبيح بالعباد أن يتمتعوا برزقه ويعيشوا ببره وهم يستعينون بذلك على مساخطه ومعاصيه؟ أليس ذلك دليلا على حلمه وصبره وعفوه وصفحه وعظيم لطفه؟ فله الحمد أولا وآخرا وباطنا وظاهرا. والحاصل أنه كلما تدبر العاقل في هذه المخلوقات وتغلغل فكره في بدائع المبتدعات وازداد تأمله للصنعة وما أودع فيها من لطائف البر والحكمة، علم بذلك أنها خلقت للحق وبالحق، وأنها صحائف آيات وكتب دلالات على ما أخبر به الله عن نفسه ووحدانيته، وما أخبرت به الرسل من اليوم الآخر، وأنها مسخرات ليس لها تدبير ولا استعصاء على مدبرها ومصرفها. فتعرف أن العالم العلوي والسفلي كلهم إليه مفتقرون وإليه صامدون، وأنه الغني بالذات عن جميع المخلوقات، فلا إله إلا الله ولا رب سواه. انتهى كلامه رحمه الله. كلام نافع مفيد يا إخواني في هذا الباب الذي ذكره الإمام المجدد محمد بن الوهاب رحمه الله: بما عرفت ربك. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.